Salam alaikum, chers étudiants et étudiantes, j'espère que vous vous portez bien. الحلقة غنجاوب على واحد la question très importante qui se pose toujours par les étudiants وهي انه كيقول لك ودي انا بغيت دي زانفورماسيون بغيت ان اوفراج كذا ولكن ما كنلقاش منين غنجيب لوفراج منين غنجيب لارتيكل منين غنجيب لي دوني مرات تيقول لك ودي ميم جي هاد لو سوجي اللي عندي ما فيش كاع لي دوني الو هو فيه اسي دو دوني دونك هنا هاد لا كيستيون ديال لا ريشيرش بيبليوغرافيك تري انتريسونت هادشي اللي جيت في الحلقه هادي باش نجاوب لكم عليها غندوي عليها في دو زاكس لو بروميير اكس غادي ندوي على لي زوفراج كومون لي تروفي deuxième axe غادي ندوي على les articles scientifiques comment et où les trouver en sachant que ce qui est des informations من الويبوغرافي انترنت هادو كلكم عارفينهم كتدخل لحاج جوجل اونتر بارونتيز كتكتب لي كذا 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 كيعطيك ديريكتومون سميتو الموتور كيعطيك ديريكتومون لي ريزولتا دونك هادي كلكم عارفين ديال جوجل دونك انا جو سي maintenant de parler des سميتو des sites et des ouvrages et des articles scientifiques. Pour les ouvrages, je vais vous présenter deux sites. Le premier site هو ScholarVox peut-être que فايتين شفتوه peut-être que pas donc هو سيت معروف ديجا كيكون عند الناس ديال لي زيكول الناس ديال لي ماستر اتسيتيرا سينو les personnes les des bibliothèques inscrivent les bibliothèques universitaires بحال مثلا ديال محمد السقاط ديال اليونيفرسيتي حسن 2 كيعطيوهم اكسي لهذا لو سيت هذا دونك هو خصك ان كونت باش تدخل ليه باش تقرا l'ouvrage dans son intégralité sinon le droit de consultation il est réservé à tout le monde donc كما تلاحظوا هنا بلا ما نتكونيكتا غادي نقدر نشوف اي اوفراج بغيت ولكن يلا تقدر تقرا الاول ديالو هذا السيت هذا فيه واحد العدد كبير بزاف ديال لي زوفراج اوكي البروبليم ديالو هو انه il te permet pas de télécharger تقدر غير تقرا شفت مثلا كنتي كاينين جوج الحلول هنا يا اما غتسكريني لوفراج ديالك مثلا الناس كيبريباريو سيكل ديكسبيرتيز كونطابل كيجي مثلا دي سي جي كيسكريني باش تخدم به ولا تكوبي وتكولي عندك تكوبي لي باراغراف وتكوليهم عندك في الوورد دونك اما باش تيليشارجي اوفراج تي بي با الفير دونك هنا فيه كل شيء كما هنايا طلعتو مثلا اي حاجه اي دومين كما بغيتي مثلا هنا غادي نكتب كوميرس انترناسيونال مثلا لاحظوا معايا كيطلعوا لك دي ريزولتا اوكي دونك هنايا كيطلعوا لك دي زوفراج كتختار لي لوفراج اللي بغيتي انا هذا كيقيد فيه غير اوفراج واحد كاين هنا كاين دي ديسيبلين اللي فيهم لي زوفراج موجودين كاين ديسيبلين فيهم ان بي دوفراج مي جينيرالمون تلقاو فيه لي زانفورماسيون سورتو في لي سيون دو جيستيون كاينين اسي ديال لي زوفراج هنا النصيحه اللي نعطيكم هو اختاروا لي زوفراج كي سون اكطويل كو سي سوا في لي زوفراج لي زارتيكل سيونتيفيك اختاروا هادو لي بلوز اكطويل 2018 2019 باسكو كل ما كيكون لو طرافاي ديالكم ريش دي دوني اكطويل بمعنى كيعطي اون فالور اجوتي كيعرف البروف بانك فريمون تو فورني لي فور وجبتي دي دوني باقي جداد سورتو شي دومين اللي متجدد بحال لا تكنولوجي تري بيان دونك غندوي لكم على السيت الثاني ديال لي زوفراج وهو بي دي اف درايف دونك بي دي اف درايف هذا باش مزيان هو كيعطيك لو دروا دو تيليشارجي اي غراتويتمون اوكي كما كتلاحظوا مثلا نكتب ستاتيستيك كيطلع لك دي زوفراج دي ستاتيستيك هادو كلهم تيليشارجابل غراتويتمون كتدخل ليه كتيليشارجي عادي ما فيه حتى شي اشكال نهائيا اوكي دونك في هاد لي دو سيت جو بونس كو تقريبا اي اوفراج احتاجيتو غتلقاوه نادرا في غيكون شي اوفراج فريمون غالب ما تلقاوش في هاد لي دو دونك اون غروند سينون اون غروند بارتي vous allez certainement la trouver دابا غادي ندوي على لاكس ثاني من هاد ليبيزود هادي وهو لي زارتيكل سيونتيفيك لي زارتيكل سيونتيفيك غندوي لكم على دو سيت هذا جوجل جو سي با لي ستوديون دو ليسونس يكونوا ما سمعوش بيه بزاف الناس اللي شيرشير في الدكتوراه في الماستر دو ريشيرش كلهم كيخدموا بيه بيان سور جوجل سكولار دونك جوجل سكولار هو واحد السيت هو سيستم موتور دو ريشيرش ولكن خاص بلي زارتيكل سيونتيفيك كيطلع لك غير لي زارتيكل سيونتيفيك دونك هنا كتدخل ليه تقلب على شي تام مثلا تكتب مثلا اوديت غيطلع لك دي زارتيكل سيونتيفيك دونك تري بيان تري انتريسون كي تقدر تفلتري بلي دات ديال بوبليكاسيون اتسيتيرا دونك كما كتعرفوا ارتيكل سيونتيفيك سي با لا ميم شوز كو اوفراج كتاب ارتيكل سيونتيفيك مقال علمي كتكون فيه 30 صفحه 40 صفحه بحال نقولوا صغير ديال الدكتوراه فيه بروبليماتيك فيه ميثودولوجي فيه ريزولتا وكي انتربريتيو دونك هاد لي زارتيكل سيونتيفيك مالوغوزمون لي ستوديون ما كيستعملوش بزاف سورتو دي ليسونس هما تري امبورطون تري انتريسون دونك انا مزيان نتوما تخدموا بهم ودايوغ البروف ملي غيشوف انك خدمتي بارتيكل سيونتيفيك ça va donner de valeur ديال لو طرافاي ديالك دونك كاين هذا الاول سكولار فوكس وكاين ان اوتر سيت ديال سميتو هذا علاش اختاريتو باسكيلي اون فرونسي فويي هو كيرن انفو هذا السيت ديال لي زارتيكل مثلا نكتب فينانس اسلاميك مثلا دونك كيطلع لك هذا باش مزيان فيه سميتو لي زارتيكل اون فرونسي اوكي سي اون باز دوني en français. Par contre, مثلا les autres bases de données بحال Scopus, بحال Springer, بحال Science Direct, etc.
la plupart صراحه ديال les articles كتلقاهم en anglais, ce qui fait l'étudiant اللي كيدير الترافاي ديالو en français خصو ضروري يبقى يدير la traduction. هنا كاين des articles qui sont gratuits, ok, وكاين des articles qui sont payables. هادو les articles اللي كيتباعوا كاين اون مانيير ديال لو تيليشارجمون ديالو، واخا اونتر بارونتيز ايليغال كما تيقولوا، ولكن المهم انا جو في با ماشي الموضوع ديال هاد الحلقه هادي، بغيتوها سير الجوجل كومون تيليشارجي ان ارتيكل سيونتيفيك غراتويتمون، غيطلعوا لكم لي تكنيك. دونك هنا جو ريكابيتول لي زوفراج سكولار فوكس و سميتو سكولار فوكس اي بي دي اف درايف. بور لي زارتيكل سيونتيفيك جوجل سكولار موتور دو ريشيرش كيعطيكم بزاف ديال لي ريزولطا. وهذا كارن انفو ستون ريفي بارمي لي ريفي، وكاين دوطخ ريفي اللي البليبار دي ريزولطا كتخرجهم اون انجلي. انا هاد لي ريفي هادو على ريغور انا نحطهم لكم في الكومونتير، اوكي. Donc comme d'habitude, si vous avez toute question en ce propos, n'hésitez pas de la poser. Je vous souhaite bon courage et à bientôt.